السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي ما قلت لكم انا كنت عامل فيديو عن المكنسة وهي لسه جديدة بفتحها من العلبة. دلوقتي هعمل ريفيو تاني واحنا بنجربها. اول حاجة انا حطيت كل الحاجة بتاعتها في الشنطة. لما اتفرجش على الفيديو الاول يروح يرجع يشوف القطع بتاعتها والاكسسوارات اللي بتيجي معاها. حطيت هي كده بتتلم كلها في الشنطة دي، تتشال من الجنب اهو. اهي كده بنفتحها، نفتح الشنطة. اهي ده الشكل كده وانا لامم كل القطع بتاعتها. اهي اهي بس، واخش دلوقتي على العربية بقى عشان نجربها. كده اهو بعد ما وصلناها هنجربها. اول حاجة ده الليد اللي احنا قلنا عليه، هنختبره برضه. هطفي الاضاءة اللي انا عاملها واختبر الليد بس اشوف الشفط. شفطها حلو زي ما احنا شايفين. العربية متبهدلة شوية عشان برضه نجرب فيها. هركب اول حاجة المشط ده وبعدين نجرب مشط الفرشة اهو. نجيب بقى العربية هنا. زي ما احنا شايفين قوة شفطها حلو اهو. هي حجمها كبير شوية، ونشوف برضو نجرب بالخرطوم ونشوف هنعرف نجيب الأماكن الضيقة ولا لأ، وهتبقى أسهل. أهو نجيب هنا برضو أهو. ده أنا اللي طفيتها، أنا خبطتها بإيدي. هنركب الخرطوم ونجرب بيه. استنى أهو فكينا البتاع، بعدين نركب الناحية التانية. لا الصغيرة دي كبيرة. هو الجنب ده انا ما جربتهاش قبل كده. ايوه اهو كده اهو. وبعدين هنا نركب. تمام. هنرفع دي فوق ونجرب كده. شغل يلا كده. شغلت ونجرب. واحنا زي ما شايفين الطوب ما بتشفتش. الزلط الصغير ثابت عندي في الكف.
انا شايف كله بيعمل الشفط بقى منعدم قوي ما عملنا الوصلة، مفيش شفط خالص زي ما احنا شايفين. بتاعي نفضيها، نعرف نفضيها كل اللي فيها اهو، تفضى، مفيش حاجة بترجع للمكنسة. وما احنا برضو عشان احنا كان عندنا كمية تراب كتير، وما انا هروح افضي عشان انا برضو شايف اللي هي ملت من عند الفلتر تراب كتير، ونفضيها برضو ونجربها عشان انا لقيت الشفط عندي خلاص ضعف اوي، الشفط مش زي اول مرة ما جربنا. هنفضي الفلتر وننفخه وبعدين نرجع نجرب تاني ونشوف. كده اهو بعد ما نضفتها فضيت مكان الفلتر وفضيت التراب، نرجع شوية تاني نشوف. الشط بتاعها اتحسن شوية، مش عارف، هنجرب اهو على الزلطة دي. بصوا زي ما انتوا شايفين، لا الشط بتاعها ضعيف قوي بالخرطوم، مش قادر يسقط الطوبة اهي، بس التراب الخفيف لمته. يعني احنا برضو شفنا المنظر قبل ما اعمل بالمكنسة، وهوريكم المنظر الاخير عملت ايه في العربية. بس انا شايف فكرة الخرطوم فكرة فاشلة خالص، مكنسة ضعفت قوي معرفش ليه. بس هو برضو ليه مميزات وعيوب. هو الخرطوم اسهل بكتير ما بقى ماسك المكنسة، وعمل برضو بقيت اعرف اخش في الحتت الضيقة وكده. بس العيوب طبعا العيب اللي ما بتشفطش، ده عيب قاتل طبعا، عيب يعني ما يعملش حاجة في المميزات بتاعتها، ايه لازمتها وهي ما بتشفطش. هجرب بقى بالفرشة، انا كده تعبت قوي. وهي ده المنظر الاخير، ده المنظر الاخير للارض زي ما انتم شايفين. الارض برضو لسه طوبة اهي، طوبة لسه موجودة. الحتت الضيقة، الحتت الضيقة اهي. وبنجرب ممكن في حاجات بتبقى لازقة في الموكيت بتبقى محتاجة فرشة، في تراب بيبقى محتاج فرشة، وبنجرب بالفرشة ونشوف. كده اهو بعد ما غيرت وجبنا الفرشة، هنجرب بالفرشة ونشوف. برضو الشفط، لا الشفط سيء جدا، شفطها سيء جدا. هنجرب من غير الوصلة. كده اهو ركبت الفرشة على طول من غير الوصلة ونجرب بيها. فصلت، هي الفيشة بتاعتها بتتهز وانا شغال بالكاميرا، خبطت في الفيشة وانفصلت، اما هي المكنسة ما بتفصلش.
بس كده هوريكم بقى المنظر بعد ما ايه عملناها. انا كده هوريكم بقى المنظر الاخير اهو، زي ما انتوا شايفين كده. دي الحتة اهي اهو كده. في برضو سايبة تراب خفيف. هي بصراحة شفتها ضعيف جدا، وغير كمان قابلت لي مشكلة تانية كده. هي الأرضية كلها من بعيد هي لمت، بس برضو شفتها ضعيف قوي، يعني ما تستاهلش بصراحة التمن اللي انا دفعته فيها. دي اول حاجة. تاني حاجة، بعد ما لمينا بشوية لقيت الشفط انعدم طبعا. رحت فضيت يعني المكان بتاعها، وفضيت العلبة ونفخت في الفلتر. الفلتر برضو ما نضيفش معايا، ما نفخت فيه. اضطريت اجيب الكمبرسور بتاع العجل اللي بنفخ بيه عجل العربية، وانضف بيه الفلتر كويس علشان ترضى ترجع تاني شفتها تحسن. بس هي شفتها منعدم. وكمان ال كمان ما عملنا الوصلة بتاعتها كان الشفط وحش قوي، وحش قوي يا جدعان. بس شكرا.